où les conséquences de ce scandale risquent de porter atteinte à la sécurité, à l'intégrité du territoire algérien. Alors, احنا موالفين بالمؤسسه العسكريه اللي تحكم، موالفين من التسعينات بالمؤسسه العسكريه هي اللي تحط الرئيس ويتنحى. بصح في تاريخ الجزائر المؤسسه العسكريه كانت قويه، elle était homogène. Il y avait une seule institution qui était homogène et les généraux majors et l'état-major où là à l'époque du général Toufiq, il contrôlait tous les services. À l'époque du général-major de Khaled Nzar, de Touati, المخ ولا العربي بن خير، سبوهم كيما حبيتو. Des assassins, ok. Ok, mais ils avaient le contrôle, ils contrôlaient leurs troupes. C'est-à-dire que l'armée algérienne n'était pas effritée de l'intérieur. Il n'y avait pas des lobbies ou des colons qui utilisaient l'armée algérienne pour d'autres desseins, d'autres objectifs qui ne sont pas validés par le haut commandement militaire. اليوم لحقنا في حالة خطيرة. يا جماعة وسيم بوعزة effectivement حبسوه البارح. Il a été suspendu. Mais ça me dérange suspendant de ses fonctions. علاش؟ Parce que mon la réunion اللي دارت au début de semaine بالحد exactement وحنا راجلين بات الوسيله الوحيده اللي حكينا عليها قايد صالح لحقوا رابور دارتو لا دي سي اس لا ديريكسيون سنترال لا سيكوريتي دو لارمي باللي كان هناك في 12 ديسمبر وقبل 12 اسبوع قبل 12 ديسمبر ومورا 12 ديسمبر محاولات خطيره من بعض من الشخصيات العسكريه والمدنيه باش يضغطوا على الاخرى l'autorité nationale indépendante des élections تاع محمد شرفي باش يبدلوا الفوت باش ما يخرجش تبون رئيس يخرج عز الدين ميهوبي. وهذه معلومات حقيقيه. وسيني بوعزه a été suspendu قايد مازالوا sous enquête واليوم il y a une enquête sur une centaine de personnalités. اليوم نبداو باش le chef de cabinet de Gaïd Salah en personne حبسوه داو الحبس. C'est le colonel Lahbari. Le colonel Lahbari, ماشي الهبيري. Il ne faut pas mélanger avec le colonel Mustafa Lahbiri qui est l'ancien responsable des pompiers. Le colonel Lahbari était le chef de cabinet de Gaïd Salah. Zadou Hakmo Lies Badji, le colonel Lies Badji, qui est le responsable du service de l'interprétariat. Zadou Habsou, un troisième colonel qui travaille au ministère de la Défense nationale. Hadou les trois colonels. Ou le Barah, Hakmo Daoul Habs, le colonel Rabah. Le colonel Rabah, c'était lui le responsable du bureau, du service, du bureau de sécurité du ministère de la Défense nationale. C'est un bureau de sécurité, c'est comme il est dirigé par la DCSA. La DCSA, c'est le service de renseignement qui est interne à l'armée. L'armée a son service de renseignement interne, qui est le DCSA, Direction centrale de la sécurité de l'armée, auquel il y a les services secrets, la Direction générale de la sécurité intérieure, qui est la Direction générale de la sécurité extérieure, qui est le colonel Ramli, ou عندهم ديريكسيون تكنيك اكسيتيرا اللي يحكمها نوت جينيرال وسوكيب لي زوت تكنيك وعندهم لو كورديناتور اللي هو محمد قايدي الجنرال ماجور محمد قايدي كي غرومبلاسي دون سو بوست لا لو جينيرال ماجور باش يطرطق دايرو في الحبس في البليده باش تفهموا مليح. لا دي سي اس البيرو هذا اللي كنحكموا الكولونيل رابح تابع لا دي سي اس الكولونيل رابح الكولونيل الهباري الكولونيل الياس باجي وطان كاترين كولونيل كي داخلين في مؤامره كبيره كانوا يجيبوا معلومات كانوا يروحوا يشوفوا واش لقى باسكو هما قلت لكم حكيت لكم في الجيري بات بلي كل يومين براتيكمون كان قايد صالح سعيد شنقريحه حميد بومعيزه تاع القوات البريه والقوات الجويه وي جينيرال ماجور لي 7 ديسيدور دانستيتيسيون ميليتير دو هو كوموندمون ميليتير كانوا يتلاقاو كل يومين. هادو الكولونيل كانوا يجسوا عليهم ويدوا معلومات لوسيني بوعزه باش وسيني بوعزه واش يدير يستعمل هذه المعلومات لاغراض سياسيه. هو عمل خطير يا جماعه. رانا هنا مع هذو الصهاينه وما داروهاش الصهاينه وما داروهاش يعني كانوا يستعملوا المعلومات اللي كانت تخرج في الريونيون تاع ليطا ماجور يستعملوها لاغراض سياسيه. واش يدير وسيني بوعزه؟ هذا وسيني بوعزه سي ان اونسيان علاش عنده علاقات في وزاره الدفاع الوطني؟ لانه هو سي ان اونسيان ديريكتور سنترال دو مينيستير دو لا ديفونس ناسيونال. il n'est pas issu du monde du renseignement ما عنده حتى علاقه مع المخابرات. دونك هذا اللي كان في وزاره الدفاع الوطني خندو بزاف صحابو راح قنع صحابو دار عصابه دار ان جروب دار ان لوبي قال يا جماعه مشوا معايا نحطوا عز الدين ميهوبي رئيس جمهوريه من بعد حنا كاع نترفوا وكاع نديروا عندنا مناصب وكاع نطلعوا خاطر لو كان نحطوا تبون عبد المجيد تبون ما يخرجش علينا يسمع غير قايد صالح ما يسمعش لواحد اخرين وغدوه ان شاء الله كي يروح قايد صالح يولي هو يتشكر علينا يولي كيما بوتفليقه. حنا لازم لنا شاب جاب لنا رئيس جمهوريه شاب اللي كيما عز الدين ميهوبي يتحكموا فيه اللي واش يقولوا له يقول نقولوا له امشي من يقول برشوط كي الحمار يطبعوا فيه. ها علاش جابوا ميهوبي؟ ميهوبي يا جماعه باش تفهموا مليح
قبل ما نحكي لكم على ميهوبي نكمل لكم برك الشابيتر هذا اي تري امبورطون باسكو فريمون معلومات خطيره. كي في 4 donc Nahou, il a recruté plusieurs colonels, Wassine Bouazza. Autant qu'ancien directeur central du ministère de la Défense nationale, il a recruté plusieurs directeurs, plusieurs colonels, plusieurs officiers supérieurs dans son rang, dans son Nahou, les Ayoaya, Naounou, Mehoubi. Quand ils me donnent en échange de quoi? Quand ils me donnent معلومات, les colonels et directeurs centraux du ministère de la Défense nationale, quand ils me donnent معلومات, واش يدير؟ يعيط الصحافة كما قناة النهار أنيس رحماني، يحكي مع الشروق، الحياة مع حناشي، يتابع عنده ثاني كان يعيط لي زوم دافير، يعيط بزاف لي زوم دافير، يعيط لفلان بعض الاحزاب السياسيه، يعيط لطاش تاع الحزب السياسي اللي كان في عم مرغول، يعيط لامبيا اللي كان عند عماره بن يونس، ويعيط حتى البدوي. كان يتصل حتى البدوي يقول له يا ودي خلاص او عندي معلومات، وزاره الدفاع الوطني جماعه من الفوق راهي تقول باللي لازم نعاونوا ميهوبي، جماعه من الفوق راهي حابه ميهوبي كذا. بدوي يقول له كيفاش؟ سبحان الله راك سير من الانفورماسيون هذه؟ يقول له راني سير، لا بروف راهم نتلاقاو اليوم هذه كيعطيو معلومات مدققه. ومسيني بوعزه كان يجيب معلومات مدققه من عند الكولونيل رابح، من عند الكولونيل بالجيلياس، ولا من عند شيف دو كابيني تاع قايد صالح الهباري. باسكو الهباري هذا مشى معاه يقول لك انايا القايد صالح راهو كبير بالك يروح، كي يجي عندني هو برئيس الجمهوريه نمشي مع واسيني بوعزه، كي واسيني بوعزه وقايدي يطلعوني في المنصب وسلك. يعني خموا كاع استعملوا لاغراض شخصيه pour des considérations carriéristes, pour des considérations matérielles, pour des considérations mercantiles. داروا un véritable lobby اللي حاب يغلط الانتخابات تاع 12 ديسمبر، يردها حفله تنصيب عز الدين ميهوبي. هذا كان يدير واسيني بوعزه. شكون اللي قنعوا بلي عز الدين ميهوبي مليح؟ هو الجنرال بوعلمادي اللي هو 64 الى حقا. شكون هو الجنرال بوعلمادي؟ الجنرال بوعلمادي سي لوي كي يكريفي لي ديسكور دو قايد صالح، سي لوي كي يكريفي لي ديسكور دو قايد صالح. وعلاش وكيفاش يعرف عز الدين ميهوبي قايد صالح بوعلمادي؟ كيفاش يعرف ديريكتور لا كومونيكاسيون؟ كيفاش بوعلمادي يعرف عز الدين ميهوبي؟ عز الدين ميهوبي طونك كريفان اكسيتيرا كان هو يبعث دي كوبي دي نوت عند بوعلمادي، باش بوعلمادي يمدهم القايد صالح ويقولوا بلي هاوليك ديسكور كتبته لك. ماشي ميم با بوعلمادي اللي كان يكتب لي ديسكور، سيلي كي يكريفي لي ديسكور سيتي عز الدين ميهوبي. D'ailleurs, dans certains discours de Gaï Salah, on retrouve le style littéraire et les traits littéraires de Azdin Mihoubi. الناس اللي يقراو الكتب اللي دارها عزدين ميهوبي. دونك هذا موسيني بوعزة تعرفوا مليح باللي كان مع عصابة زمان. شكون اللي جابو وزارة الدفاع الوطني؟ هو الجنرال غالب القصير. غالب القصير هو اللي كي باريني واسيني بوعزة. وشكون اللي عاون الجنرال غالب القصير باش واسيني بوعزة يحقق منصب كبير في وزارة الدفاع الوطني؟ هو رضا كونيناف اللي عاونوه مع سعيد بوتفليغه. يعني شوفوا الناس هذو ديجا داخلين في النظام القديم. سي بور سا التغيير ما يخرجش عليهم. هما علاش خيروا عز الدين ميهوبي؟ لانه عز الدين ميهوبي ما كاش جامي تجيك في راسك باللي جاتو في راسو عز الدين ميهوبي يطلع يكون رئيس جمهوريه ولا يدخل في رئاسيات ولا يدير لاندي. جامي دلافي. دخلوا له الفكره هذه كيفاش؟ قالوا له يا ودي انت راك صغير وتبعنا، راحوا ليه بوازيني بوعزه وبوعلمادي وبعديك راح ليه محمد وبعديك هادو بوعلمادي وواسيني بوعزه راحوا قنعوا الجنرال محمد قايدي. ومحمد قايدي قال لهم علاش لا صح هذاك تبون فاسد وكبير في العمر وما يخرجش علينا، هيا نعاونوا ميهوبي خير. وميهوبي عنده علاقات مليحه مع الامارات والامارات نسحقوها تستثمر في الجزائر، وميهوبي عنده علاقات مليحه مع السفاره الفرنسيه. وانا حكايه كبار يا ودي كان ملفك داروا روايه كبيره. هو قايد صالح واللي شاف ديتا ماجور معناتها قايد صالح لي شيف دو ريجيون، سعيد شنقريحه تاع لي فورس تيرست، بومعيزه تاع لي فورس ايريان. واش قالوا له سيدي بوعزه؟ قالوا له انت لازم الحمله الانتخابيه تكون مليح. خلاوهم يعني قايد صالح جبد روحه على الحمله الانتخابيه وقعد يشوف، قال لهم روحوا سيروها انتم براسكم، عمروا لي الغاشي وجوزوا لي الفوت. الهدف الوحيد تاع قايد صالح وجماعته انه الفوت لازم يجوز، لانه قضيه حياه او موت، قضيه حياه او موت par rapport aux puissances étrangères. Mais vu les problèmes du pays, vu la situation politique du pays qui était très complexe, Gaïd Salah il a fait confiance à Mohamed Qaïdi. كان داير فيه كونفيونس كبيره. محمد قايدي دار كونفيونس واسيدي بوعزه. محمد قايدي et le général-major Mohamed Qaïdi et le général-major Moussine Bouazza, ils ont profité de cette situation pour abuser de leur fonction et écrire
ان رومون كي ارونج يعني يزون كي داروا روايه يخرجوا على صوالحهم بداو يحكموا بداو يديروا لي ريونيون بيناتهم هو مع بوعلمادي مع دوطر جينيرو مع لي كورونا اللي حكيت لكم عليهم كيما الكورونا الرابع حبوا يدخلوا مام دي زونسيان ريسبونسابل وبداو يديروا جابوا بدوي قنعوا بدوي باللي لازم يمشي مع ميهوبي. واش صرا من بعد؟ بداو يعمروا في لي صال خلاص الناس كاع امنت. بدا كيعيط لك واحد كيما وسيم بوعزه ولا يعيط لك واحد كيما محمد قايدي ولا كيعيط لك واحد من الشيف دو كابيني تاع القايد يقول لك يا ودي مشي مع ميهوبي وميهوبي راهو يقول والشافع يحب ميهوبي اكسيتيرا. خلاص الجزائريين كاع في بالهم بلي ميهوبي هو راح يكون رئيس الجمهوريه. كي نقول الجزائريين ماشي الحراك الشعبي ضد الانتخابات تاع العصابه. هو الحراك من الاول ماشي متفق ما كانش متفق مع الانتخابات. نحكي لكم على رجال الاعمال على وسائل الاعلام كيما التلفازات كيما النهار والشروق والحياه والجزائريه والاخرين. نحكي لكم على بعض المؤسسات الاحزاب السياسيه كيما لا فنان. شكون اللي قنع على فنان باش يجي مع ميهوبي؟ هما جماعه وسيم بوعزه جماعه محمد قايدي اكسيتيرا. هادو هما اللي قنعوهم. هادو اللي كورونا لم يرفدوا فيهم اليوم لو شيف دو كابيني الاهباري اكسيتيرا. هما اللي قنعوا لا فنان واحزاب اخرى وبعض المؤسسات وبعض الجمعيات هادو باش ومن بعد عاونوا ميهوبي في لي صال على الانتيريور دو بيي باش يجيبوا له الغاشي في لي ميتينغ تاعو. سي بور سا كو في لاكوب بور بوكس صرفوا عليه 400 مليون دو سونو. منين يجيبها ميهوبي 400 مليون؟ يا انسان عنده مسكين كيكريفا شيشه طالبه معيشه ولا لاندي خرجت من لاندي 33 مليار. La campagne de Mihobi, elle a coûté beaucoup plus que 33 milliards. Donc la coupeuse قامت لهم 3 مليار. دونك يعني يعاونوهم بطريقه مباشره. وهنا القايد كان يوبسيرفي برك مازال ما دخلش روحو. من بعد حنا حكينا لكم في اجي لي بارت كيفاش تبوا انجاز باسكو لا ديرنيير نوي شاف هنا الديرنيير نوي كانوا ساهرين في ليطا ماجور وكانوا يعسوا. هنا بداو يعسوا هنا 10 تاع الليل 10 ونص تاع الليل كي شاف قايد صالح وشنقريحه والاخرين شافوا بلي وسيم بوعزه ومحمد قايدي ودوطر جينيرو يفولي افونتاجي يفولي ارونجي كومون يسابيل ميهوبي. هنا يزون انترفونو قالك حبس هنا كوبي الدعوه نحي لي فوا 1,250,000 de bulletins de blanc ou de bulletins annulés. Vous les annulez tous, vous annulez les bulletins et les voix de Mihobi et de Bengrina et de Benaïd et vous donnez pour le Tebboune. C'est pas la peine de revenir sur ce chapitre parce qu'on vous a expliqué ce qui réellement se passait. تعالوا تشوفوا بوك لي زيميسيون حكينا لكم كيفاش تبون طلع الحكم كيفاش فاز تبون طلع الحكم خلاص مي كيفاش فاز بالانتخابات هذيك الليله تاع 12 ديسمبر فهمنا كاع واش صرا باش باسكو نورمالمون لو كان طبقوا القوانين يخرج دوزيام تور تبون بنقرينا. لا قايد صالح شخصيا ولي جينيرال اللي كانوا معاه مش نقريحه بومعيزه من علي سيدان مصواب مفتاح مصواب مفتاح صواب تاع دوزيام ريجيون قال لك حنا امبوسي ما نقبلوش واحد اسلامي دوزيام تور. نحي علينا التمسخير هذا كيفاش اسلامي يعني يطلع دوزيام تور. فاقوا وكي شافوا من بعد باللي جماعه تاع النهار وميهوبي قال لك حنا في دوزيام تور ونديروا دوزيام تور. وسيم بوعزه وجماعه والكلون تاعو قال وعدوا ميهوبي انه يطلعوا له دوزيام تور. دوزيام تور صار لعبه. هنا قايد صالح قال لك لا ما كاينش دوزيام تور. هيا ما كاين ني بنقرينا ني ميهوبي انولي لي فوت اي فات باسي تبون هو الاول donnez-lui encore quelques votes وطلعوه. C'est comme ça que ça s'est passé. Ça c'est la vérité يا جماعه. حنا ماشي نكذبوا عليكم غير نربحوا لكم نحكي لكم. انا نحكي لكم c'est un travail d'enquête. Je ne peux pas vous dévoiler mes sources naturellement, mais je vous dis ce qui s'est passé. Ça s'est passé de cette manière. Pour la victoire, etc. قايد صالح انخلع كي شاف باللي بوعزه محمد قايدي son chef de cabinet plusieurs officiers du MDN كانوا مع ميهوبي ويعاونوا في ميهوبي ومن بعد جابوا دي زابيل دي زونجسترومون. وين يا جماعه باغ اكزومبل نعطيكم بلي ولات ديالي والي بدوي نور الدين بدوي هذا لو كورompu تاع نور الدين بدوي مع الوزير تاعو الداخلي الى دوني دي انستركسيون. بعض الولات قال لهم لي فو سوتونير ميهوبي. لا بروف في ولايه جيجل الوالي قبل الفوت على 12 ديسمبر مع المنظمين مع الممثلين تاع السلطه المستقله اللي تنظيم الانتخابات دار ريونيون وقال لهم يا جماعه لازم تعاونوا ميهوبي. هذا والي تاع جيجل قالها بلا ريونيون. عدد كبير من الولات ولا les secrétaires généraux plusieurs والي et plusieurs secrétaires généraux de plusieurs wilayas du pays où les plusieurs chefs de cabinet du Wali ont pris des téléphones, ils ont appelé les représentants de l'ANI, ils ont appelé les élus locaux, ils ont appelé les membres de l'Assemblée populaire de la Wilaya, ils ont appelé des notables dans leur région pour soutenir Mihobi. Et ça c'est traçable, il y a des appels, il y a des enregistrements, il y a des preuves, il y a des photos, etc. Ce n'est pas n'importe quoi, parce qu'elle a ممثلين تبون
الممثلين تاع تبون داروا رابور، وعبد المجيد تبون كي فهم وشاف باللي حبوا يكسروه حبوا يدفنوه باش يديروا ميهوبي، واش دار؟ خدم مع الممثلين تاعو، جابوا له من الولايات بعض الادله وادله ماديه وعطاها الجنرال الشخم. عيط للجنرال الشخم وقال له انا حبيت نشوف قايد صالح. الجنرال الشخم قال له امبوسيبل، انا ما نقدرش ندير لك رونديفو مع قايد صالح، وقايد صالح راهو رافض يتلاقى مع اي كونديدا. قال له يا ودي كيفاش كاين تجاوزات، كاين دي ديباسمون اكسيتيرا، اسكو قال له ابعث لي الدوسي، اعطيني الملف والادله نمدهم له. جنرال الشخم جاب الملف وعطاه لو سيكريتير جينيرال دو مينيستير دو ديفونس ناسيونال اللي هو عبد الحميد غريس. عبد الحميد غريس انخلع، باسكو عبد الحميد غريس مع الاول بوعزه وقايدي كانوا يقولوا له باللي يا ودي ميهوبي راه يجيبها بحقه ويجيب غاشي كبير، والناس حابين واحد شاب ماهوش حابين واحد كيما تبوني هو رمز من رموز البوتفليقيه. انخلع اداها عند شيف ديتا ماجور. هنا وين قال لك سي بور سا كو هذيك الليله قاي صالح وشنقريحه والاخرين سهروا حتى 12 تاع الليل وما يتبعوا في الحكايه وهم يسون دون دو سيرفي. ولا دي سي اس ا اللي تي او سيرفيس دو قايد صالح. لا دي سي اس ا سا ديريكسيون اذا قايدي وسيدي بوعزه كانوا حاكمين لي سيرفيس سكري لونسيان دي ار اس. Mais l'appareil sécuritaire le plus important en ce moment en Algérie, c'est la DCSA. La DCSA, le colonel Bouker, le colonel Bob, il a fait le Habs في السجن بليده. Elle s'est imposée en Algérie comme un véritable service de renseignement. C'est la première force de renseignement qui est sur le terrain. Mais كاين حتى واحد اللي يخلفها. هي les grosses enquêtes هي اللي ديرهم، هي les gros dossiers qui يجوزوا عليها. Et elle, la DCSA, a pour mission de surveiller l'ancien DLS et de surveiller le ministère de la Défense. Donc, elle a un contact direct avec Gaïd Salah. À travers Gaïd Salah et à travers son secrétaire général Abdelhamid Gharis, qui fait partie, qui m'a compté dans plusieurs émissions, des 8 ou des 9, des 8 et 7 véritables décideurs de l'institution militaire. هذه الحكاية. Donc هما وش هو الغرض تاعهم؟ هي مؤامرة خطيرة يا جماعة على بلادنا. C'est une affaire سمحوا لي C'est une affaire très dangereuse. هادو ناس حبوا يجيبوا رئيس تاع كرتون ماشي يقبل التبون مليح. اول من انتقد تبون هو حنا عبدو الصمر والجيري بارك. روحوا شوفوا لي زارتيك تاع الجيري بارك وتاع عبدو الصمر. حنا كنا نتكلموا على عمر عليلات، حنا تكلمنا على بالقاسم بن هشام، حنا تكلمنا على جواد عاشور باي، والنهار خذت المعلومات ضد تبون من عند الجيري بارك. هما راهم مستعرفين بها باسكو الدوله كوبي الدوله بخي كرون دو نوتخ ارتيكل وحطوه في النهار. حنا ما عندي ماني ساند في تبون، ما راني مع تبون سيتي، ولكن تبون ماشي مليح سيتي راه كيما حبيتو. ولكن من جهه واحده اخرى كاينه مافيا غلت داخل المؤسسه العسكريه واستعملت الفوضى اللي في البلاد باش يجيب رئيس تاع كرتون يعني ميهوبي ما عندوش علاقه مع رئاسه الجمهوريه. سبحان الله، الانسان هذا حلمه الوحيد اكبر حلم واش كان يحلم؟ كان مع بوعنا ماضي وسيدي واش كان يقول لهم؟ كان حطوني برك سافر في الامارات راني مليح. حطوه برك سافر في الامارات باسكو بنته ناضا ميهوبي عايشه في الامارات وعندها une agence de communication تما. كان هو لا سول ريكومبونس باسكو قال لهم بعثوني برك الامارات. حلمه ان يكون سافر. جامي ما جاتو في بالو يدخل رئاسه الجمهوريه. هما اللي قنعوه هو الماوا باسكو ما لقاوش واحد اخر بلو ماليابل لي بلو مانيبيولابل. لقاوه هو بن قرينا شفتو كيفاش عامل بن فليس غرني قرنيط ويحشيها لهم ويدور عليهم. تبون ما يحبوش باسكو يخافوا منه. شكون يخاف منه؟ ابو عزه وسيني بو عزه، محمد قايدي، بوعلم ماضي، هذا الكولونيل الهباري، الكولونيل رابح، بلوزيور جينيرو وسط الانستيتيسيون ميليتير. يخاف باسكو يقول لك هذا دوك يديها يتفاهم مع القايد يروح هو يتمولك علينا ونعاودو نقولو كيما مشكل تاع بوتفليقه. يعني رئاسه الجمهوريه يتحكم في الجيش. هما همهم الوحيد انهم يستعملوا المؤسسه العسكريه للحكم تاعهم الشخصي. يعني ما عندهمش نظره سياسيه باش يبنوا دوله عسكريه، نو، النظره تاعهم انهم يبنوا دوله مافياويه باش يدوا لي بودجي ليهم 3 مليار دولار ياكلوهم كيما يحبوا يديروا بهم كيما يحبوا. زيد يا ودي معلومات انا نقول لكم صرا حوايج غلط كبر. زيد لكم معلومه ونهضرها. يعني سبحان الله، محمد قايدي جا لهنا لباريس وتلاقى في السفاره الجزائريه في باريس اون ريونيون مع لو ريبريزونطون تاع لا دي جي اس او ولو ريبريزونطون تاع المينيستير دي فينانس فرونسي مع نوتر ريبريزونطون دو غوفرنمون فرونسي كانوا يتحاوروا اكسيتيرا. لي فرونسي بداو يهضروا فيه، قالوا الانتخابات كيفاش، اسكو كاين واحد حكم حاب تاع، اسكو كاين واحد راكو حاب نتعاونوه، اسكو كاين واحد حاب تدخلوا معاه. قال هو اللي قال لهم انا والله غير جاب ربي انا واش راني نشوف ميهوبي هو اللي يخرج علينا مليح. يعني هو اللي حقنا على الفرنسيين بلي ميهوبي مليح.
ثم الفرنسيين سقسوا له كي دوسي تاعهم اللي هو وزاره الخارجيه تاعهم، وقال لك باللي صح ميهوبي عندنا علاقات مليح معاه، باسكو حنا في وزاره السفاره الفرنسيه كي كان هو في وزاره الثقافه، وصح كان عندهم علاقات مليح، شكروه. سي بور سا كو ايمانويل ماكرون لو جور دو لانونس دي ريزولتا حال خدع، قال كيف يتمسخروا بيا هادو. الممثل العسكري الممثل تاعهم اللي بعثوه لباري محمد قايدي يقول باللي ميهوبي راح يديها انديريكتومون، قالوا بلي ميهوبي راح يديها، معناتها ميهوبي راح نعاونوه، ولو جور دو لانونس يخرج تبون. سي بور سا كو ماكرون ما حبش يتبع الحكايه تاعهم، ما دخلش في لو ديليغ تاعهم. دونك يا جماعه هذا عمليه خطيره، ما نقدروش نقبلوا انه الناس اشخاص يديروا لوبي ويستعملوا مؤسسات الدوله. يا خويا انا ما نحبش الجيش، من حقك، راك ضد الجيش من حقك، انا ما عنديش مشكل مع المؤسسات، كل دول العالم عندها جيوش، كل دول العالم عندها مخابرات، كل دول العالم عندها وسائل، عندها مؤسسات امنيه، ولكن هذا الجيش، هذو الجيوش، المؤسسات الامنيه والمؤسسات العسكريه راهم هنا في خدمه الوطن ليس في خدمه الاشخاص. هذا وسيم بوعزه اللي هو زميل غالب القصير، وهذا غالب القصير راه في اسبانيا، واليوم تهضروا على عبد السمار، دونينو لي زيشونج تيليفونيك دو غالب القصير، كيفاش غالب القصير بالتليفون يعيط الكولونيل تاعو تاع باب جديد ولا جوندارميري ناسيونال مراد زغدودي يرفدوا في الزواوره، يرموهم في الحباس ويبنوا لهم ملفات بضبطيه قضائيه avec يعني اكسبرتيز كومبليتمون نول سونز اوكين بروف، يدكوا يخليه كاردا فيو 10 ايام 12 يوم ولا 5 يوم، يبعثوا العداله. وما يعيط لمرته فاتحه بوخرس يا زميله طيب لوح، وداخله في الدوسي تاع طيب لوح. الدوسي تاع طيب لوح فيه انتراف على لا جوستيس، انسيتاسيون بارسيال، incitation à une justice partielle, utilise abus de fonction, fausse écriture, des accusations très graves. وفتح بوخرس مذكورة في الدوسية، مذكورة نوار سور بلون، elle est citée noir sur blanc. وعلاش ما تخرجوناش les enregistrements تاعهم؟ Pourquoi vous nous dites pas ce qu'ils disent? Et ces personnes-là في اسبانيا في برشلونة، غالب القصير مرته فاتحة بوغرس وخبنتهم سنة راهم في اسبانيا حيت لا ريزيدونس اون اسبان. واحد ما سمعت وعلاش؟ باسكو وازيني بوعزه صاحبه ويحمي فيه، باسكو محمد قايدي قنعوه باش يحميه اكسيتيرا وسلسله. دوك اليوم المؤامره هذه كي بداو يطيحوا الريسان راح يطيحوا سلسله، باسكو ما يطيحوش غير الكولونيل هذا باجي الياس والكولونيل رابح والكولونيل الهباري وواسيني بوعزه، وبالك موراه محمد قايدي، وبالك موراه بوعلى ماضي اكسيتيرا. يا راح يطيحوا سلسله، بدوي لازم يطيح معاهم، لوالي يطيحوا لوالي كي دون دي انستركسيون بور الي فوتي بور ميوبي. سي غراف، سي غراف، c'est très grave que il y a eu un nombre précis de généraux-majors et de colonels et de généraux. On peut manipuler tout l'appareil de l'État, le gouvernement jusqu'au dernier le dernier des sous-vifs, pour influencer, pour utiliser l'administration de l'État algérien et pousser vers une victoire de 2000. هذه عصا هذه كبيرة. Ça ne veut pas dire encore faut que تبون مليح. Ça ne veut pas dire encore une fois que le vote هذا عنده مصداقية. Ça ne veut pas dire les élections تاع 12 ديسمبر لازم نستعرفوا بها. هذا ما لازمش نخلطوا المواضيع. كل موضوع عنده بلاصتو. موضوع مصداقية الانتخابات وموضوع الشرعية تاعها حاجة واحدة. موضوع العصابة اللي دار لوبي اللي ندار من عند واسيني بوعزة، محمد قايدي، بوعلام ماضي، وهذول الكولونيل اللي رفدوهم يدخلوا فيهم ومازال الباقي. موضوع هو داخل واخطر. شرعية الانتخابات مش عندهم شرعية نقدروا نصحوها، ولكن كي يكون لوبي كبير، ان لوبي au sein de l'armée, au sein des institutions militaires qui manipule, qui utilise la force, c'est-à-dire la fonction militaire, qui est une fonction sensible, qui utilise son poste et ses fonctions pour manipuler tout un État pour des agendas personnels, parce qu'ils avaient un agenda personnel. L'agenda personnel, انهم يديروا un président de pacotille, un président تاع الكرتون اللي يديروا به القرارات اللي يحبوا ويبدلوا به المشاريع اللي يحبوا ويحكموا به كما يحبوا. يعني الجزائر كانت رايحه vers un pays pire، باسكو تبوا حابين نقول لك هنا il est moins، je peux pas dire qu'il est moins pire, mais en tout cas il est moins dangereux que Mihobi inexpérimenté qui peut faire et que la mafia peut faire de lui ce qu'elle veut. هذه الحقيقة يا جماعة، وهذو هما التسريبات تاع الجيلي بارتي راهم مقلقين العصابة اللي راهم داخل المؤسسة العسكرية، داخل مؤسسة الأمن. وحنا نقولوا مؤسسة الجيش نحيوها، مؤسسة المخابرات نحيوها. حنا مشكلتنا ماشي المؤسسات، حنا أنا كجزائريين نحموا المؤسسات، حنا نناضلوا لتحرير
المؤسسات العسكريه والمؤسسات الامنيه ومؤسسات المخابرات من قبضه لا مافيا هذه اللي غدوه ان شاء الله لو كان نجحت في البلان تاعها دير ميوبي كان البلاد راحت مليون مازالها سور بلاس. حتى اذا تبون انا ماشي انا بور ما تبون جو ne pense pas qu'il peut être bon président. Je ne crois pas à un bon président dans le contexte actuel en Algérie. Un bon président c'est un président qui est légitime. Un bon président c'est un président qui est crédible. Un bon président c'est un président qui a un peuple qui est derrière lui. بدون شعب موراك كيفاش راح تدار مع العصابه هذه مع هذو الناس اللي عندهم في العسكر في المؤسسات في الامن في المخابرات في الحكومه في الولايات اللي يكسروك ويطيحوك باش يديروا دوله عميقه. دوله عميقه هذه هي سي صح. حنا نقولوا بلي الدوله العميقه هي جنرال توفيق وضربنا حطينا 15 سنه في الحبس. وعلاش ما تحكمش وسيني بوعزه وترمي 15 سنه في الحبس؟ انا بور ما وسيني بوعزه دار اكثر من جنرال توفيق باسكو علاه في ظرف صغير من حكم الحكم شوفوا واش دار. واللي صوت جينيرو في ظرف صغير كيما محمد قايدي شوفوا واش داروا. لو كان قعدوا عامين ولا 4 سنين ولا 5 سنين je sais pas ce qu'ils vont faire. Ils vont privatiser l'État. Non, il faut lutter contre cette privatisation, cette clanisation de l'État. Il y a une clanisation, une privatisation, une mafiaisation de l'État algérien. On doit absolument lutter de toutes nos forces. Donc c'était ça l'émission de ce soir que je voulais faire avec vous. Dommage, j'ai pas eu le temps malheureusement de parler des détenus d'opinion, des détenus politiques. نحيي les étudiants أحرار الجزائر اللي خرجوا اليوم في الشوارع واللي داروا السامبول تاع العين يخباو عينهم بيدهم يعني en hommage aux gens, en hommage aux manifestants qui ont perdu un œil, qui ont été victimes des violences policières. Ils sont une dizaine de personnes pratiquement اللي راهم في المستشفيات. عشرات من الناس في المستشفيات في تيزي وزو بويرة وبجاية وهذو الناس مساكن ضربوهم في عينيهم. قد des blessés dans un état grave, notamment dans les services d'ophtalmologie, les urgences ophtalmologiques, où beaucoup de ces manifestants ont perdu un œil. On leur exprime toute nos solidarités et j'admire et je dis bravo aux étudiants et aux manifestants, parce qu'il n'y avait pas que des étudiants, il y avait aussi des enseignants, il y avait aussi des simples citoyens qui sont sortis aujourd'hui. C'était la première manifestation sous l'ère de Tebboune, c'est la première manifestation du Hirak sous l'ère de Tebboune, président de la République, puisque le Conseil constitutionnel a donné raison, il a validé officiellement. الناس هذو خرجوا بطريقة جميلة وعطاو درس في الوطنيه للنظام والسلطه. ويعطيكم الصحه كي ساندتوا الناس اللي ضربوهم اللي داوهم اللي على جالهم في عينيهم راحوا لهم. Il y a une collecte d'ailleurs, j'ai vu tout à l'heure, j'ai pas eu le temps d'en parler, on en parlera peut-être demain. Il y a une collecte de fonds qui a été lancée pour aider financièrement les blessés, les manifestants qui sont blessés et qui sont dans une situation très grave à cause des blessures ou là qui sont encore hospitalisés. J'espère que nous avons été à la hauteur. Si on ne pouvait pas répondre à toutes vos questions. Encore une fois, on n'est pas des gens parfaits. Nous ne sommes pas des prophètes. Nul n'est prophète dans son pays. Il n'y a pas de perfection que pour Dieu. La perfection est que pour Dieu. On n'est pas des dieux, on n'est pas des prophètes. Nous sommes des simples citoyens dont le seul intérêt est l'amour du pays. Et le seul intérêt, c'est l'amour du pays. Nous n'appartenons à aucun clan. Nous continuerons à faire du journalisme indépendant jusqu'au bout, même s'il faut pour cela consentir à tous les grands sacrifices.